السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماتت انشراح موسى أو الجاسوسة دينا بن ديفيد، إنسانة باعت دينها وعرضها وأرضها في مقابل المال، وفي الآخر اشتغلت هناك بتمسح قرف الصهاينة في حماماتهم. طب أنا أصلا بتكلم ليه في الموضوع ده وإيه علاقة سيد القمني بالموضوع ده؟ تابعوا الحلقة عشان تعرفوا الكارثة الحقيقية. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط الباتريون والباي بال اسفل الفيديو في علامه انتساب على القناه. كتير من الناس ما يعرفوش مين هي انشراح موسى. هي جاسوسه ضد مصر في فتره عبد الناصر. بحسب الاهرام ماتت يوم 24 نوفمبر اللي هو كان امبارح، واللي كانت بتعمل ضد مصر سنة 67 ميلادية. القصة بدأت بأن انشراح هي وجوزها والاتنين جواسيس ضد مصر بلغوا الموساد الصهيوني عن كابينة عسكرية مصرية، وقعدوا سنة ونص شغالين مع اليهود بدون علم أولادهم، وعملوا شوية اختبارات لأولادهم عشان يتأكدوا ان عندهم استعداد انهم يبيعوا الدين والأرض. ونخلي بالنا ان الفترة دي كانت بيستغلوا فيها المصريين وظروف المعيشة القاسية جدا بسبب الاحتلال الصهيوني، زي ما بيعملوا مع غزة دلوقتي. بيحاصروهم ويشوفوا الناس اللي عايزة تبيع شرفها وأرضها وعرضها، وهم طبعا قلة بفضل الله سبحانه وتعالى. بمجرد خروجها من مصر اللي هي انشراح موسى راحت لدولة إسرائيل المزعومة وأخذت الجنسية الصهيونية وباعت دينها طبعا هي وأولادها وأصبحوا يهود. قيل في بعض المواقع إنها كانت بتشتغل خدامة هناك، وبعدها عاملة نظافة في حمامات عمومية، وبعدها طباخة في المطاعم. طبعا كل الوظائف دي تشرف وعلى رأسنا، لكن مش عند الصهاينة. وده طبعا لأن أحقر ناس عند الصهاينة هم الجواسيس. تقريبا تاريخ تعامل الصهاينة مع الجواسيس يعرفنا ان الناس دي رخيصة قوي قوي بالنسبة لهم. يعني مثلا عودة سليمان الطرابين، الجاسوس ده ابن جاسوس اصلا، يعني هو وابوه الاتنين جواسيس. اتقبض عليه هو، ابوه محكوم عليه ب 25 سنة مش هتسقط عنه. يعني هو بقى اتحكم عليه سنة 2000 ب 15 سنة، خلصوا في 2015. وابوه الجاسوس اللي هو سليمان الطرابين كان حر، وكان بيطالب الصهاينة بالضغط على الحكومة المصرية عشان يفرجوا عن ابنه. بعدها بسنة ونص هدموا البيت اللي بناه، والخبر على اليوم السابع بيقول إسرائيل تعلن هدم منازل جاسوسها السابق في مصر عودة الطرابين. الموقع قال ان الطرابين، والطرابين للعلم هي قبيلة موجودة في مصر وناس محترمين طبعا كلهم طبعا الا الشواذ زي عودة وابوه. هذا الشخص تلقى قرار هدم لبيته، وهو قال في تصريح يجب ان تخجل من نفسها في طريقة التعامل معه، موضحا انه اصبح الان بدون منزل ينام فيه ويقيم حاليا بمنزل ابويه. وده مثال. ناخد برضو مثال تاني، فواز نجم اللباني، واللي بعد تاريخه في التجسس لصالح الصهاينة في الاخر رموه واسرته في الشارع مشردين في الوقت اللي مراته كان عندها سرطان. وغيرهم طبعا من النماذج الكتير جدا اللي بتعرفنا ان الصهاينة لا تحترم الذين باعوا الدين والارض والعرض. طب ليه انا بقى بذكر الكلام ده كله؟ هل انا بتكلم في مسألة سياسية او برنامج سياسي؟ على الاطلاق خالص. الحقيقة اني بقول اننا امام كارثة، وخليني اوضح لكم ايه الكارثة بقى في الكلام ده. الدين يا جماعة هو الشيء الوحيد اللي بيصنع من مسألة التجسس او انك تبيع دينك او بلدك او عرضك. الدين هو اللي بيقضي على فكرة الجاسوسية، عشان كده هم بيحاربوا الدين. بيقضي على فكرة ان شخص يبيع ارضه وعرضه وشرفه. والكارثة اللي احنا امامها هي الملحدين في مصر اللي عايشين الى الان جوه مصر. الملحد ما عندوش شيء يخسره بعد ما خسر دينه، واسهل شيء يعمله ان هو يكون جاسوس او ان هو يتمنى اسقاط الدول الاسلامية. الجواسيس اللي الصهاينة بيرموهم في الزبالة دول ابعد ما يكونوا عن الدين واهله، ولذلك فالملحد هو أقرب ما يكون لبيع الوطن والتجسس على المسلمين وعلى بلاد المسلمين لصالح أي شخص مهما كان. وأقرب مثال على كده الملحد اللي اعترف بنفسه إنه هو ملحد، واللي طالب صراحة إن أي دولة تيجي تستعمر بلاد المسلمين وتحتلها عشان تنشر الثقافة. اتفضلوا تعالوا بلادنا، هاتوا اعملوا مدارس عندنا، بس تيجوا انتوا بمناهجكم بطرائقكم في الحياة، زي الإرساليات اللي كانت بتيجي بلادنا زمان فخرجت لدينا كبار مثقفي الأمة العربية.
أن تعود الحضارة للتواجد في وسط بلادنا. بلادنا ما عرفتش الحداثة ودخلتها وبقت دولة حديثة، ومحمد علي ما عملش ده إلا بعد ما فرنسا دخلت مصر. ما عرفناش يعني إيه سياسة وقانون ووطن ومسؤولية إلا بتواجد الاستعمار الأوروبي الإنجليزي في بلادنا 73 سنة، فكان يعاشرنا ونعاشره فنتعلم منه. يا ريت حد يجي استعمارنا، مصيبة لو عملنا إعلان حد يجي يستعمرنا. يا إخوانا منكم يقول لك روح بعيد عني بلا نيل، أعمل لك إيه؟ بالتالي أنا ما عنديش حل، أنا نفسي في استعمار الحقيقة يجي، ما فيش. طيب يا استعمار ابعت بقى، يعني كلف أنت المرة دي، كلف أنت المرة دي، اعمل مدارس، خد المتفوقين. دول القنبلة النووية اللي موجودة ما بيننا، الملحدين وأدعياء التنوير وأدعياء الإنسانية ودين الإنسانية، على استعداد إنهم يقتلوا كل المسلمين، وعلى استعداد يساعدوا أي احتلال إنه يحتل الدول الإسلامية، ومفيش أي مشكلة لإبادة للمسلمين كلهم. الملحدين هم كلهم انشراح موسى، كلهم على استعداد لبيع الوطن، لأنهم باعوا الدين أصلا، على استعداد لبيع الشرف والأرض وأي حاجة. ده لو كان لسه ما باعوهوش أساسا. سيد القمني بيتكلم عن فضل احتلال فرنسا على مصر، ويقول لك معرفناش القانون. الناس دي بتستغل أي شيء بالكذب عشان بس يوهموك انك وحش، وان انت عالة على المجتمع العالمي، وان الغرب حلو. يعني اوروبا سلم الله يديها قضت على الدولة العثمانية، يعني اوروبا دي المفروض ندلها بالخير. فاحنا عايزين الغرب يجي يحتلنا. الناس دي اللي زمان كان الغرب او الناس اللي بيحتلوا البلدان بيبعتوهم عشان يسهلوا مسألة الاحتلال، اللي هو ناقص يقول لك مش قلت لك هينضفونا وحشونا وهننضف حبايبي. اهلا حبايبي، اخيرا وصلتم بالحضن. مش قلت لكم والله هينضفونا؟ بالظبط، هم دول. رغم ان واقعيا كلامه لا يخرج الا من شخص سفيه، شخص مليء فكره بالخنوع والانبطاح، لكن لازم نوضح كام نقطة مهمة. مبدئيا كده، القوانين الفرنسية اصلا معتمدة على الكتب الفقهية الإسلامية، والكلام ده مذكور أو ذكرته اليوم السابع تحت عنوان قانون نابليون بونابرت، هل استمد الجنرال الفرنسي قوانينه من الفقه الإسلامي؟ والتقرير بيقول على لسان مؤرخ فرنسي اسمه جوستاف لوبون إن الجنرال الفرنسي نابليون بونابرت عاد لبلاده بكتاب فقه للإمام مالك رحمة الله عليه. وبعدين قال التقرير من جهته يذهب المؤرخ الفرنسي لويس سيديو في كتاب ملخص تاريخ العرب إلى أكثر من ذلك، حيث يذكر أن هذا الكتاب الفقهي الذي أخذه بونابرت معه بنى عليه القانون الفرنسي الذي كان أحد أهم أسباب نهضة الدولة، خاصة في مادة الأحكام والعقود والالتزامات، ليكون للفقه الإسلامي وخاصة المالكي أثر كبير في التشريع الفرنسي، خاصة مدونة الفقه المدني المعروفة بمدونة نابليون. فيطلع بقى علينا الملحدين النهاردة بعد الكلام ده يقولوا إننا ما عرفناش قانون إلا بعد الاحتلال، هم اللي ما عرفوش نهضة إلا بعد الفقه الإسلامي. مش مشكلتنا إن انتوا عايزين تعيشوا راسكم في الطين دايما، مشكلتكم انتوا مش مشكلتنا احنا. على فكرة الكلام ده مذكور في كتب غربية كتير، لكن أنا بس حبيت أجيب لكم من مواقع عربية عشان توصلوا ليها بسهولة، وهي من نفس طيار سيد القمني وغيره. أنا بصراحة لم أجد خسة وندالة أكثر من اللي قاله سيد القمني. هم دول الخطر بجد، خطر على الدين وخطر على الأوطان. ويقول لك خد المتفوقين واعمل مدارس، ويقول لك بكل صراحة أنا نفسي في الاستعمار. الفكر ده هو فكر كل الملحدين، ما عندهمش أي مشكلة في بيع الوطن أو بيع الأهل أو بيع الأرض. والله يا جماعة دول الخطر بجد. المتدين استحالة يبيع وطنه. سيد القمني والملاحدة كلهم من عينة انشراح موسى وفواز نجم وغيره، احذروا منهم ومن الإلحاد، هما الاتنين ماشيين مع بعض. احذروا وحذروا ولادكم من الإلحاد. أنا خلص تعليقي، لكن حقيقي فعلا محتاجين ان احنا نركز على حاجات بسيطة قوي لكن ليها اثر كبير. انا نفسي اسأل سؤال في اخر الحلقة، ازاي واحد زي سيد القمني بعد ما قال الكلام ده وهو لسه موجود في مصر ومحدش تكرم ورفع عليه قضية، محدش قدم بلاغ نائب العام ليه يقول له والله يا جماعة يعني الراجل ده بيدعو للاستعمار الدول العربية؟ ازاي ده متروك لحد النهاردة؟ أتمنى من كل محامي يجاوب على السؤال ده بكل إخلاص. الفيديو موجود والأصل بتاعه نقدر نبعته لأي محامي عايزه. أنا خلصت تعليقي، أتمنى لو مش مشترك في القناة تشترك وتفعل الجرس وتكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط البترون والباي بال أسفل الفيديو. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.